قال لك الرجل الخدام هذا ملي طلع ربي نهار هو برا، ما يعيط لمرته، ما يبعث message، ما يسقسي وكاع. نلعب انا مع كل مطلوق، فهمتي كيفاه؟ نقطع l'autoroute، انا ما لقيت ما ندير انا. والرجال تاع الجزائر هذو كاع plaisir تاعو لو كان يدخل عشية يلقاها معلقه هكذا ولا كشما. قلت له تروح، هذا هو ال plaisir تاعو. بالك تجي ضربه من عند ربي كي نعيط لك ليه، خليت ميت في الدار انا، بالك يريح ولازم الجنازة وكذا، اكرم الميت دفنه. ها هي قولي كي تعيط لها عليه باه تسبك ونقول لك كلام اللي يجرح وكلام اللي يوجع هكذا. من بعد تلقاي l'occasion بديت تخرجي، فهمتي كيف؟ هذه هي. هاي دوك انت تعيط لها انت ليه؟ خليت انايا طفل مريض، خليت الطفلة مريضه. لو كان بالك راكي مريضه ممكن بالك عيط لي. ولقيت ما ندير انا. الراجل خدام لاباس به داير فيها خيط، هو امن بلي طلع النهار وراه خارج من الدار. لا لا، عيط لي دوك نعيط لك انا. لا لا، دوك نعيط لك. وهذو النساء دوك على بالك ما كاش حاجة في الله ولا طاعة الزوج وكاع. يا ودي كاع حسابات يا راجل، اقسم بالله انت راقد كلب بغل هكذا قدامها وهي راهي تحسب وتخطط. واه ما لا لا، كل عيط لي دوك نعيط لك، زيد نعيط لك بلا cam كاع. ها عليه، دوك نعيط لك، هاني جاي.